السلام عليكم les amis, j'espère que vous êtes ça va. معكم بروف أنس تسلا de la chaîne تسلا. قناة ديال الفيزياء والكيمياء pour le lycée. Donc aujourd'hui on va entamer une série des exercices pour le premier cours de la mécanique. Donc j'espère تبعوا معايا مزيان في هاد لا سيري لأننا حيت هاد لا سيري إن شاء الله غتشدوا بها مزيان الكور وغادي تفهموا مزيان toutes les choses اللي فاتوكم في les dernières années 5e et 6e. ومنها ان شاء الله غادي نوليو نخدموا الوطنيات. دونك تبعوا معايا ان شاء الله في هذه السلسله ديال لي زيكزيرسيس و جيسبيغ كلشي يدوز مزيان. دونك نبداو على بليكزيرسيس نيميرو 1 على بركه الله. دونك ليكزيرسيس نيميرو 1 دونك les coordonnées اش كيقول اكزيرسيس نيميرو 1 les coordonnées de vecteur position en G lors du mouvement dans un repère orthonormé R O et GK sont. دونك عندي واحد لو فيكتور او جي فيكتور بوزيسيون اللي شفنا في الكور داكور. لي كوردوني شنو كيساويو؟ عندك اكس ديالو قلنا او جي كتكون 3 كومبوزونت اكس est égal 4t plus 5 y est égal 2t à la puissance 3 moins t z est égal 10t au carré صافين ولا 10t au carré. Donc premièrement déterminer les coordonnées de vecteur vitesse dans le même repère صافين puis calculer vg à l'instant t est égal 2 secondes. يعني à partir من الفيكتور بوزيسيون déterminer les coordonnées des vecteurs vitesse. d'accord. donc اول حاجه déterminer les coordonnées de vecteur vitesse وعطيني la valeur ديال vg ديال vecteur vitesse في l'instant t est égal 2 secondes. d'accord. نحاولوا نحازوا هاد لاسيري شويه باش نبداو على بركه الله. دونك شنو كيساوي الفيكتور بوزيسيون؟ فيكتور بوزيسيون او جي كيساوي هو اكس 4t plus 5. دونك شنو شفنا حنا في الكور؟ شفنا في الكور بلي في شفنا في الكور بلي ان في est égal هي في اكس اي بلس في ايغريك جي بلس في زد كا. متفقين؟ و في اكس شنو كتساوي؟ في اكس كتساوي هي دي اكس سور تي تي فوا اي بلس تي ايغريك سور تي تي فوا جي بلس في زد بلس دي زد désolé سور تي تي فوا كا. داكوغ. دونك قلنا في كتكون 3 كومبوزونط في اكس في ايغريك في زد. في اكس هي لا ديريفي ديال لابسيس، في ايغريك هي لا ديريفي ديال لوردوني، وفي ايغريك هي لوردوني ديال هي لا ديريفي ديال لاكوت. داكوغ. دونك الا بغيت نكتب في نقدر نكتبها بهاد الطريقه. عاوتاني عندك في هي لا فيتاس في، عندك هي في اكس هنا في ايغريك وهنا في زد. فين دونك في اكس ايتيكال قلنا هي لا ديريفي ديال اكس بارابور او طون، و اكس اش كيساوي هي 4t بلس 5. دونك هي لا ديريفي ديال 4t بلس 5. دونك شنو هي لا ديريفي؟ لا دي تي يعني لا ديريفي بارابور او طون ديال 4t بلس 5. دونك لا ديريفي ديال 4t هي 4. صافقين هادشي راه معندناش فيه مشكل. غير حنا في الماط كنا كنديريفيو بارابور ا اكس، هنا كنديريفيو في الفيزيك بارابور ا تي، يعني تو سامبلومون راه ماشي شي حاجه. دونك هنا في الماط كنديريفيو بارابور ا اكس، هنا في الفيزيك كنديريفيو بارابور ا تي. دونك لا ديريفي ديال 4t هي 4، لا ديريفي ديال واحد العدد كونستانت 5 هي 0. دونك 4 بلس 0 هي 4. دونك غادي نعاود نكتب هنا واحد في جي مزيان، هي في اكس خرجت لنا فيها زي خرجت لنا فيها 4. داكوغ. دونك نمشيو لفي ايغريك. في ايغريك هي فين اون احمر، في ايغريك هي دي ايغريك قلنا على دي تي. متفقين؟ دونك هي لا ديريفي ديالاش ديال 2t او كوب 2t يعني اس 3 موان تي. داكوغ. دونك لا ديريفي ديال جوج تي او كوب متفقين جوج سي ان نومبر كونستانت يعني واحد العدد لي كونستانت يقدر يخرج هي من لا ديريفي. دونك غادي يبقى دونك هي جوج. متفقين؟ وشنو هي لا ديريفي ديال تي او كوب؟ لا ديريفي ديال تي او كوب هي 3 فوا تي او كاري. متفقين؟ موان زان لا ديريفي ديال موان تي بحال مثلا قلنا لا ديريفي ديال موان اكس هي موان زان. داكوغ. دونك هي موان زان. داكوغ.
دونك شنو تخرج ليا في اكس في ايكغيك هي اش جوج في 3 هي 6 دونك هي 6 تي او كاري موان زان دونك هادي هي في ايكغيك. كتبقى ليا دابا في زد هي اش هي لا ديريفي ديال دي زد ديال زد دونك هي دي زد على دي تي واش كتساوي ليا دي زد هي ديال تي او كاري داكوغ. دونك لا ديريفي ديال دي تي او كاري بطبيعة الحال راه باينة هاد 10 واحد العدد اللي هو كونستونط غادي يخرج هي 10 دونك لا ديريفي ديال تي او كاري هي جوج فوا تي داكوغ. دونك اللي عنده مشاكل في الاشتقاق يراجع مزيان الاشتقاق لا ميكانيك كتعتمد بزاف على الاشتقاق. دونك اللي عنده مشكل في لا ديريفي خصو يراجع لا ديريفي. دونك الا كنتو عندكم مشاكل في لا ديريفي نقدروا نديرو واحد لي بتي رابيل ماتيماتيك على حساب الطلبات. دونك ديت عندك في زد كتساوي دي تي هي 20 دونك في زد كتساوي هي 20 فوا تي دونك هادي هي في. دونك قالك ديتيرميني لي كوردوني دو فيكتور وجاهم ديتيرمينوهم جاوبنا لا بروميير بارتي و لا دوزيام بارتي من لا كيستيون هي بوي كالكولي في جي ا لانستون تي صافين كالكولي في جي ا لانستون تي. دونك انت اولا بعدا قبل ما تكالكولي في جي دونك انت حصلتي على لي كوردوني ديال في جي انا نسيت هنا السهم داكوغ. دونك قبل ما تلقى لا فالور ديال في لانستون تي خاصك بعدا تلقى لا نورم ديال في متفقين. عندنا في اش كتساوي في راه هي قلنا هي في اكس اي بلس في اي جي بلس في زد نديرها في زد فوا كا داكوغ. دونك باش تلقى لا نورم هاد لا غولاسيون ما درتهاش في الكور راه نسيتها في الكور دونك ماشي مشكل هاد لا غولاسيون راه شفناها في الماط. دونك لا نورم عندك الا كانت في كتساوي هي في اكس اي بلس في ايكغيك جي بلس في زد كا. لا نورم ديال هاد الفيكتور اش كتساوي لا نورم ديالها هي غاسين ديال في اكس او كاري بلس في ايكغيك او كاري بلس في زد او كاري صافين. دونك هادشي اللي غادي نديرو. دونك في كتساوي في اكس هي 4 دونك غادي نديرو هي 4 او كاري صافين بلس كتساوي في ايكغيك هي 6 تي او كاري موان 1 6 تي موان دونك هي 6 تي او كاري موان 1 au carré plus plus vz هي 20t au carré 20t au carré داكوغ. دونك هنايا هادي راه متطابقة عندنا دونك شنو نقدروا نديروا ليها ممكن نشروها غادي يجينا الحساب طويل دونك اما ننشروها اما نعوضو مباشرة. دونك واش نطلبوا منا لا فالور ديال في جي في لانستون تي ايكال 2 سكوند داكوغ. دونك انا هو من الاحسن نخليو الحساب تاع الاخر ولكن هنايا بان لي انه الحساب غادي يسهل عليا الا عوضت انا بالتي مباشره يعني ما كاين لاش نديرو مستبقه هنا واخا نديرو مستبقه هنا. دونك هي في 4 او كاري هي 16 صافين. عندك تما 6 تي او كاري 6 عندك 6 تي او كاري هي شحال دونك هي المستبقة هنا غادي نديرو هي 6 او كاري هي 36 تي مغاديش تولي او كاري دونك شنو غتولي تي لا بويسونس 4 داكوغ موان 2 فوا 6 صافين فوا تي او كاري فوا 1 صافين فوا موان 1 بلس 1 داكوغ بلس 20 au carré t au carré. دونك هنايا غادي نعوضو دونك حنا بغينا في جي à l'instant t est égal à 2 secondes d'accord à l'instant 2 secondes d'accord. غنعوضو مباشرة حيت الحساب ساهل هو نورمالمون خاصنا عندك 16 زائد 1 هي 17 غادي نجمعو واخا غادي نجمعو هادشي هو الاول عندك 16 زائد 1 هي 17 عندك 36 تي على بويسونس 4 عندك هنا تي او كاري دونك عندك هنا
20 à la puissance 2 هي 400 moins جوج في 6 هي شحال هي 12 دونك هي 388. جيسبيغ منكونش غلطت في هاد الحساب. دونك هي موان دونك هي بلس 388 تي au carré. D'accord. Donc غنديرو الحساب. دونك غنعوضو تي بلا فالور t est égal de 2 secondes. Donc il y a 17 plus 36 fois 2 à la puissance 4 plus 388 fois 2 à la puissance 2. Donc VG est égal à, on va dire calculatrice automatiquement. Donc 17 plus 36 fois 2 à la puissance 4. D'accord. Donc 388 fois 2 à la puissance 2. Donc il y a VG est égal à 46,31 mètres par seconde. Donc j'espère ما نكونش غلط في الحساب. دونك هذه هي لا ميثود. داكوغ. المهم هو تفهم الطريقة يعني لا ميثود الكالكول كيبقى كيستيون ديالك نتايا. دونك ندوزو لحاجة أخرى. Question 2. Question 2. Trouver les coordonnées de vecteur accélération. Donc كما درنا مع الفيكتور الأول قلنا لا فيتيس هي لا ديريفي ديال او جي صافين. دونك هنايا بالنسبة لاكسيليراسيون ا جي هي لا ديريفي ديال الفيكتور فيتيس. واضح. كاينه لا ديريفي ديال الفيكتور فيتيس. دونك غادي نشوفو شنو كتساوي ليا الفيكتور فيتيس. قلنا فيكتور فيتيس الكوردوني ديالو هما اللي وصلنا لهم في الاخر صافين. دونك اش كتساوي ا جي كما درنا مع الاولى لي كوردوني ديال فيكتور اكسيليراسيون ا جي. دونك كاين عندنا تحتايا 3 كومبوزونط. عندها ا اكس وعندها ا ايكغيك وعندها ا زد. ا اكس كتساوي هي دي في اكس سور دي تي. ا ايكغيك هي دي في ايكغيك سور دي تي. و ا زد هي دي في زد سور دي تي. داكوغ. نحاول نكبر شويه هادشي باش. دونك دي في اكس شحال كتساوي دي في اكس؟ دي في اكس كتساوي ليا 4. لا ديريفي ديال 4 هي زيرو متفقين. كنرجعو لفي الفي اكس متفقين. دونك قلنا هي زيرو. دونك ا ايكغيك كتساوي هي لا ديريفي ديال في ايكغيك بارابور او طون. دونك غادي نديرو لا ديريفي ديال هادي. داكوغ. دونك شنو هي لا ديريفي ديال في ايكغيك؟ دونك لا ديريفي ديال 6 تي او كاري موان 1 ولا 6 تي او كاري موان 1. دونك هي دونك بالنسبة لا ديريفي ديال إكغيك دونك عندنا هنا 6 تي او كاري موان 1. داكوغ. دونك لا ديريفي ديال دي تي ديال 6 تي او كاري موان 1 هي عندك 6 كونستون غتبقى لنا 6 مضروبة في 2 تي متفقين. لا ديريفي ديال موان 1 هي زيرو. دونك كما درنا مع ا جي كما درنا مع في جي نديرو مع ا جي. دونك ا جي حتى هي عندك هاد لي كومبوزونط ا اكس كتساوي زيرو. ا ايكغيك كتساوي هي 6 بجوج هي 12 تي بلس زيرو. دونك وبالنسبة لفي زد غتخرج لينا في زد. دونك لا ديريفي ديال 20 تي دونك هي 20. داكوغ. لا ديريفي ديال 20 تي ولا 20 اكس مثلا هي 20. دونك ا زد est égal à 20. دونك هادو هما لي هما لي كومبوزونط في الاول. هادي لا بروميير حتى هي بارتي من لا كيسيون. ابخي قالك calculer la valeur de AG. La valeur de AG يعني l'intensité de AG
صافين لا فالور دو اجي à l'instant t est égal 1 seconde. دونك كيما درنا مع اجي، عندك اجي هي هادي، هذا الفيكتور اش كتساوي لا نورم ديالو، لا نورم ديالو اجي كتساوي هي راسين ديال ا اكس او كاري بلس هادي هادي غوراسيون كاينه في الماط، اي متجهه اي فيكتور لا نورم ديالو هكا كتكتب صافين. وبالنسبه لا نورم ديال او جي ما درناهاش في الكورت، هي كتساوي راسين دو اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري بلس في بلس في زد او كاري صافين. دونك ا جي قلنا هي راسين ديال ا اكس او كاري بلس ا ايكغيك او كاري بلس ا زد او كاري. دونك ا جي عندك راسين دو زيرو او كاري هي زيرو، راسين ديال دوز تي او كاري بلس راسين دو بلس 20 قلنا بلس 20 تي او كاري 12 تي او كاري بلس 20 او كاري. داكوغ دونك ا جي نتي شويه راه مدوخ شويه. دونك هي 12 تي او كاري، نتوما اللي حافظين شغل الطب احسن مني، هي 144 تي او كاري بلس 20 او كاري شفنا بويا لقينا شي 400 جو بونس بلس 400. داكوغ دونك غادي نعوضو لانستون تي تيكال لانستون تي تيكال 1 سكوند. دونك ا جي ديال تي تيكال 1 سكوند هي اش هي راسين ديال 144 تي عوضنا بواحد سكوند هي واحد فوا 1 هي غتبقى ليا هي 144 صافي بلس 400. دونك غادي نديرو راسين 144 بلس 400 دونك هي 23 ا جي تيكال هي 23,32 متر بار سكوند او كاري. دونك هذا هو ليكزيرسيس الاول. شنو استفدنا من ليكزيرسيس الاول؟ استفدنا هو انه كيفاش خاصك دير لا ديريفي ديال ولا تطبق لا ديفينيسيون ديال لاكس ديال فيتيس ولا ديفينيسيون ديال لاكسيليراسيون. قلنا لا فيتيس هي اش هي لا ديريفي ديال فيكتور بوزيسيون. هي الورقه الاولى هي نعرف مشات الورقه الاولى. دونك هي هذه الورقه الاولى هي هذه. دونك قلنا في هي لا ديريفي ديال فيكتور بوزيسيون. دونك لا ديريفي ديال فيكتور بوزيسيون يعني اتش ان في كتساوي دي اكس فوا اي دي ايكغيك دي تي فوا جي دي زد فوا دي تي فوا كا. دونك نتا خاصك تعرف كيفاش توجور يعني دير لا ديريفي ديال لي كومبوزونس ديال او جي بارابور او طون. دوزيام بارتي هو ان خاصك تعرف كيفاش نتيل خاصك تعرف عندك ا جي هي لا ديريفي ديال لا فيكتور فيتاس. دونك خاصك تعرف دير لا ديريفي ديال لي كومبوزونت ديال في جي ديال فيكتور فيتاس. دونك هادشي غادي نحتاجوه بزاف في لا ميكانيك كامله، يعني حتى الاخر ديال العام غنبقاو نحتاجو هادشي ديال لا ديريفي. دونك هذا سي ان بون اكزيرسيس. دونك ندوزو ليكزيرسيس نيميرو 2. دونك اش كيقول ليكزيرسيس نيميرو 2؟ on considère un corps solide, un corps S de masse M est égal à 0,5 kg, posé sur un plan horizontal. Donc on applique sur le solide une force F, ça fait la force F, mais là, constante et horizontale d'intensité F est égale à 2 newtons. Donc on dit que le corps solide sur un plan horizontal, ça fait le OX, ou l'axe OX, ça fait وهذا لوكور اس طبقنا عليه واحد لا فورس اف تلك اف يعني باراليل بلان اوريزونتال هي اوريزونتال وسميتو وكونستانت صافي كونستانت ما كتغيرش يعني في لور دو موفمون. دونك هاد لا فورس اف بطبيعه الحال غادي تكون هي كتجر ليا هاد لوكور في هاد لو سونس هذا. دونك اون دون جي ايتيغال 10 متر بار سكوند او كاري. دونك اللي مازال ما شاف هادي مازال ما وصلوش يعني الدرس ديال لا شوت ليبر متفقين. دونك جي كنا كنشوفوا ان لا فالور ديالها اليونيتي ديالها هي نيوتن بار كيلوغرام. دونك نزيد لنا واحد لا فالور واحد اليونيتي جديده هي المتر بار سكوند او كاري. دونك علاش غادي نقراو في الدرس ديال لا شوت ليبر بلي ان لاكسيليراسيون في الكور دو شوت ليبر هي جي. داكوغ دونك ندوزو لي كيسيون numéro 1.
D'accord? Donc on suppose que le mouvement se fait sans frottement. D'accord? Le frottement ما كاينينش lors du mouvement. On applique la deuxième loi de Newton sur le corps solide. Sur le corps solide, sur le corps solide, lors de ce mouvement, calculer l'accélération à g. Donc, calculer l'accélération à g en appliquant la deuxième loi de Newton. Donc, on a la deuxième loi de Newton, je nous la deuxième loi de Newton, je nous donc, la deuxième loi de Newton, la somme des forces extérieures est égale à m fois h. Alors, la deuxième loi de Newton. La somme des forces extérieures sur le corps S, après, كتساوي m à h. Donc, قبل ما نجاوب على la question كنا نبقاو نجيب la deuxième loi de Newton, خصنا أول حاجة بعدا نشوفو لي فورس اللي عندي لو سيستيم إتيدي. دونك كما كنا كنديرو في الكور. داكوغ. دونك عندي هذا هو الشكل اللي غنرسمو. فين عندي هادي هي بي. Le corps S, les forces appliquées هي P, son poids, après, عندنا R perpendiculaire, ما عندناش frottement, après فاش كتكون عندنا R perpendiculaire, R est perpendiculaire au sol, d'accord? Donc فاش كتكون R perpendiculaire au sol, après, ولا le plan ديال le mouvement, donc كتكون عندنا sans frottement, d'accord? فاش كتكون R يعني incliné dans l'angle واحد l'angle, après, donc كتكون عندنا le mouvement avec frottement. Déjà. Donc la troisième force, il y a la force F. Force F. Donc, le système étudié. Je n'ai système étudié. Système étudié, ouais. Donc, système étudié. D'accord, on voit le corps S. D'accord. ثاني حاجة bilan des forces. Bilan des forces. Donc les bilans des forces, on a premièrement on a poids, P, le poids du corps, son poids du corps S. D'accord. Puis on a R, réaction du sol. D'accord. Puis on a F, la force horizontale. Mais voilà la force horizontale. Donc, on apprend d'abord la deuxième loi de Newton. Donc, en appliquant, d'après la deuxième loi de Newton, d'après la deuxième loi de Newton, on a sigma des forces extérieures est égal à m fois ag. Donc, je n'ai أهم حاجة غنديرو دابا هي لا بروجيكسيون. دونك أغلبية عندهم مشاكل في لا بروجيكسيون. صافقين؟ دونك تبع معايا هنايا مزيان باش نحيدو هاد المشكل ديال لا بروجيكسيون. غنبداو بعدا لا بروجيكسيون في واحد لو بلان اوريزونتال باش نمشيو دقة دقة. دونك مزيان عندي أول حاجة غادي نديرو باش نلقاو هاد ام ا جي خاصنا نديرو لا بروجيكسيون على إما لاكس او إكس ولا لاكس او إيكغيك. متفقين؟ حنا غنشوفو. دونك أول حاجة ندير لا بروجيكسيون على أو إكس. بروجيكسيون على إكس. نسينا واحد المرحلة قبل لا بروجيكسيون. لي فورس اللي عندي هنا أبليكو بعدا هاد لا غولاسيون نطبقو على ليكزيرسيس ديالنا. دونك لا سوم دي فورس اللي عندي عندنا بي بلس ار بلس اف est égal m fois a ag. La projection sur OX كنكتبها مباشرة. لا بروجيكسيون ديال بي سور إكس كتعطيني واحد لا كومبوزونت بي إكس. متفقين؟ لا بروجيكسيون ديال R sur OX كتعطيني مباشرة RX. متفقين؟ و F كتعطيني FX كتساوي M AGX. متفقين؟ دونك كنكتب مباشرة لا بروجيكسيون ديال P هي PX، ديال R هي RX، ديال F هي FX. متفقين؟ مكنتعب حتى شي حاجة. علاش؟ لأن من بعد عاد خصني نقلب على شنو هي PX عاد شنو هي RX في FX. متفقين؟ دونك نمشيو لا بروجيكسيون. شنو هي لا بروجيكسيون؟
لا بروجيكسيون مثلا عندي مثلا واحد الفيكتور. كيفاش كنديرو لا بروجيكسيون؟ عندي مثلا واحد لاكس متفقين، هذا هو مثلا او اكس، وعندي واحد الفيكتور مثلا، عندي واحد الفيكتور بحال هكا، هاد الفيكتور نديرو له بحال هكا، متفقين؟ انا رسمتو بحال هكا عوج باش تبان لك مزيان. عندي واحد لا فورس اف، وبغيت انا يعني لا بروجيكسيون ديال هاد لا فورس اف يعني بارابور او اكس. دونك لا بروجيكسيون ديال هاد اف غتعطيني واحد الفيكتور كنسميو اف اكس، متفقين؟ دونك كيفاش كنديرو لا بروجيكسيون؟ كنديرو لا بروجيكسيون بروجيكسيون بيربونديكولير. دونك اش كناخدو هذا. دونك هاد لا فيكتور كيتكون من جوج ديال لي شوز، كيتكون من لوريجين ومن ليكستريميتي، متفقين؟ هاد السهم ولا هاد اش كيتسمى هاد لا فليش ديال الفيكتور كتكون من جوج الحوايج، لوريجين و ليكستريميتي. دونك لوريجين كنديرو ليه الاسقاط ديالو، ليكستريميتي كنديرو الاسقاط ديالو. لوريجين غيعطيني الاسقاط ديالو ولا بروجيكسيون ديالو تعطيني لوريجين، وليكستريميتي بتعطيني حتى هي لا بروجيكسيون ديالها بتعطيني ليكستريميتي. كيفاش؟ دونك غادي تاخد هنايا هاد ليكستريميتي هادي، هاد لوريجين هو الاول، غنديرو ليه لا بروجيكسيون بيربونديكولير. شنو غتعطيني؟ غتعطيني لا لوريجين. ناخدو ليكستريميتي حتى هي غنديرو ليها لا بروجيكسيون بيربونديكولير، غتعطيني اش ليكستريميتي. داكوغ؟ دونك الفيكتور ديالي يعني في اف اكس اللي كنقلب عليه هو هذا، متفقين؟ دونك علاش كنديرو هكا؟ باش نعرفو فين غادي اف اكس، متفقين؟ باش نعرفو هاد الفيكتور اف اكس فين غادي، واش غادي يعني افيك لو سونس ديال اكس ولا افيك لو سونس كونترير، حيت مهمه بزاف. دونك نعاود، اهم حاجه في هاد لا بروجيكسيون كدير بروجيكسيون بيربونديكولير. لاش؟ لا لوريجين كيعطيك لوريجين، ولا بروجيكسيون بيربونديكولير ليكستريميتي كتعطيك ليكستريميتي. دونك كترسم لي فيكتور ديالك، ها هي لوريجين ديالو، ها هي ليكستريميتي ديالو، باش تعرف لو سونس ديال الفيكتور ديال اف اكس فين غادي، متفقين؟ دونك اكسيتيرا مثلا. وبالنسبه مثلا الا كان عندك اف ايكغيك، واخا نسمو اف ايكغيك، هذا هو اف ايكغيك غادي يكون بيربونديكولير على هذا، فين؟ دونك الاسقاط ديال الاسقاط الى فهمنا هاد الحصه تري بيان. دابا اهم حاجه هو نفهمو الاسقاط في هاد الفيديو. دونك عندك هنايا لا بروجيكسيون ديال لوريجين غاتعطيني هي هاد لو بوين، ولا لا بروجيكسيون بيربونديكولير حتى هي تعطينا هاد كيفاش مزيان ياك، غتعطينا هاد لو بوين. داكوغ؟ دونك قلنا كنديرو بروجيكسيون بيربونديكولير. دونك هادي هي اش هذا لوريجين، هادي هي اش هادي هي ليكستريميتي. داكوغ؟ دونك الفيكتور ديال اف ايكغيك هو هذا. دونك لاحظ معايا اف ايكغيك هنايا في لو سونس كونترير ديال او ايكغيك. فاش كتكون في لو سونس كونترير هاد اف ايكغيك غادي تكون نيجاتيف، متفقين؟ فاش كتكون هاد البروجيكسيون اف ايكغيك فاش كنلقاوها يعني في لو سونس كونترير، اف ايكغيك كنلقاوها يعني كتساوي ليها شي حاجه اللي هي يعني نيجاتيف. هنايا باغ كونتر هاد اف اكس غنلقاوها بوزيتيف. دونك الا فهمتي هاد البروجيكسيون ندوزو دابا لابليكاسيون. داكوغ؟ لابليكاسيون ديال الكور ديالنا. دونك ناخدو شي ورقه. دونك عندي هذا هو الشكل اللي عندي، هذا هو الشكل. رسموا لي هما او هي هادي، ورسموا لي اكس هي هادي، مزيان؟ دونك غادي نشوفو الاسقاط هنايا ديال بي، معرفتش غتبان لكم ولا لا، واخا نكبر الشكل باش تبان لكم مزيان. هادي هي بي، شنو هو هذا هو او اكس. دونك لاحظ الا سقطتي هنايا بي على او اكس غتعطيك ان بوين، هو هذا. بقى يمكن ليا او اكس نجيبو لهنا بحال انا طلعتو شويه، درت ليه واحد الترانسلاسيون. دونك هنايا بي عندك هنايا هاد لوريجين ديال بي هي درتي لا بروجيكسيون بيربونديكولير يعطيك هو هاد لو بوين نيت، مزيان. لا بروجيكسيون ديال ليكستريميتي ديال بي تقريبا تعطيك لو ميم بوين. دونك فاش كيعطيك لا بروجيكسيون كتعطيك لو ميم بوين ديال لوريجين
يعني لا بروجيكسيون ديال لوريجين لا بروجيكسيون ديال ليكستريميتي كتعطيك لو ميم بوين، يعني ان ديك لا بروجيكسيون كتساوي زيرو. يعني في هاد لو كا راه بي اكس ايتيغال زيرو. داكوغ. لا بروجيكسيون ديال الفيكتور عطاتك ان بوين، ما عطاتكش ان فيكتور، دونك لا بي ديك لا بروجيكسيون كتساوي زيرو. دونك بي اكس لقيناها كتساوي زيرو. دونك غادي نكتبو يعني تابع لهاد السطر غنديرو زيرو بلس عندنا ار هي هادي ار لا ميم شوز. الا سقطتي درتي لا بروجيكسيون ديال ار على او اكس غيعطيك هاد لو بوين هذا صافين، ودرتي هاد البروجيكسيون على او اكس عاوتاني بتعطيك لو ميم بوين، بتعطيك ان بوين، دونك حتى هي تعطيك زيرو. دونك اش كنستنتجو اي فيكتور الا كان بيربونديكولير على واحد لاكس راه لا بروجيكسيون ديالو كتساوي زيرو. مزيان. بقات لنا دابا اف كما شفنا هي هادي صافين. دونك انا ما كانش عليا كاع، من الاحسن كان عليا اف بلا ما باش نديرو الاسقاط. واخا غادي نحاولو نزلو او اكس باش تبان لكم مزيان. ها هي او اكس، نعاود ندير لها ترانسلاسيون ونخليها لهنايا باش تبان لكم مزيان لا بروجيكسيون. دونك الا كان دابا او اكس درت ليه ترانسلاسيون، لا بروجيكسيون ديال لوريجين بتعطيني هاد لو بوين هذا صافين، ولا بروجيكسيون ديال ليكستريميتي بتعطيني هاد لو بوين. دونك شنو هي هادي هي اف اكس صافين. دونك هذيك هي اف اكس. دونك اش كنلاحظوا هاد اف اكس راه كتساوي اف، دونك عندهم لا ميم، يعني عندهم نفس الطول صافين. دونك بويسك عندهم نفس الطول دونك اف اكس كتساوي اف، كنديرو هي اف صافين. دونك فاش كتساوي ديك لا بروجيكسيون كتساوي هي الفيكتور ديالها لوريجينال صافين، راه كنديرو هي لا ميم فالور ديال ديك يعني الفيكتور اوريجينال. دونك اف اكس كتساوي اف صافي، متقادين في الطول. دونك ثاني حاجه الا كانت اف اكس غاديه مع لو سونس ديال اكس كنديرو بلس اف، كانت اف اكس غاديه في لو سونس كونترير ديال او اكس كنديرو موان اف، بويسك هنا اف اكس غاديه في لو سونس ديال او اكس كنديرو بلس اف ايتيغال ام فوا ا جي اكس. مزيان. رد معايا البال دابا ملي كملنا مع لا بروجيكسيون بقات ليا هادي كيفاش غادي نفاريها مع هاد ا جي اكس صافين. دونك ا جي راه كتساوي هي ا جي اكس صافين فوا اي بلس ا جي ايكغيك فوا جي بلس ا جي زد فوا كا صافين. دونك فهاد لو موفمون ديال هاد لوكور فاش كيتحرك هاد لوكور يعني سويفون هداك لاكس او اكس صافين، ولا سولون لاكس او اكس، راه اش كنلاحظوا بالنسبه لهاد الشيء شنو اللي كيتغير سولمون لابسيس اكس صافين، كيتغير سولمون لابسيس اكس. دونك الا رسمتي هنايا هاد او ايكغيك، هاد معايا بعدا رسمتي هنا هاد او ايكغيك، هاد جي ولا هاد ايكغيك ديال جي صافين، لوردوني ديال جي مكيتغيرش، ريست كونستونت صافين. دونك بالنسبه شكون اللي كيتغير جوست اكس هنايا كانت زيرو، دونك اكس شنو كيوقع ليه غادي كيتزاد، دونك اكس هو اللي كينفاغي. باغ كونطخ ايكغيك راه كونستونت صافين ديال الجي. ولا ميم شوز كا بالنسبه لكا حتى هي راه بالنسبه لكا ولا او زد ولا بالنسبه لزد راه زد حتى هو كونستونت يعني باغي با زد صافين. دونك جوج لي شوز ما كيتغيروش. علاش؟ حيت لو موفمون عندنا سولون او اكس، لو موفمون ديال لوكور اس راه سولون جيست لو لاكس او اكس. دونك بالنسبه هنايا هاد لو موفمون الا كان عندك اكس جوست هو اللي كيتغير و ايكغيك كونستونت زد كونستونت بطبيعه الحال، ف الا بغيتي تحسب لا فيتاس يعني في ايكغيك و في زد. في ايكغيك هي اش هي ديريفي ديال ايكغيك، و في زد هي ديريفي ديال في زد، و في اكس هي ديريفي ديال اكس. بويسك ايكغيك كونستونت يعني لا ديريفي ديالها في ايكغيك كتكون كتساوي زيرو، و بويسك زد كونستونت في زد كتساوي زيرو. باغ كونطخ اكس ما غاديش تكون كتساوي زيرو متفقين. دونك الا جيت تحسب عاوتاني لاكسيليراسيون، شنو هي لاكسيليراسيون؟ هي لا ديريفي ديال في ايكغيك. لاكسيليراسيون ا ايكغيك هي لا ديريفي ديال في ايكغيك. وشنو هي في ايكغيك؟ زيرو. دونك ايكغيك كتساوي زيرو. واش غادي نقولوا على في زد على ا زد؟ ا زد حتى هي تساوي زيرو. دونك اش كنستنتجو ان ا اكس هي اللي غتكون غاديش كنساوي زيرو. داكوغ.
دونك AX هي اللي غادي تكون يعني لاكسيليراسيون سولون لاكس او اكس اللي غتكون ما كتساويش زيرو. دونك توجور فاش كيكون عندي واحد لو موفمون سولون لاكس مثلا واحد لاكس مثلا بوحدو راه هذيك لاكسيليراسيون ا كتساوي ا اكس صافين. لاكسيليراسيون ا كتساوي لا كومبوزونت ا اكس. دونك اش غادي نقولو بويسك لو موفمون يعني سو في juste selon l'axe OX, puisque le mouvement se fait juste, puisque le mouvement se fait juste selon l'axe OX, donc AG est égal à AGX. Ça fait donc AG le vecteur accélération qui s'appelle AGX. AGY ou AGZ. Donc je vais trouver l'équation. Donc il y a donc F قلنا كتساوي هي M AGX. donc F غادي نحيدو ديك AGX غتولي هي M AG بلاصة ما نبقاو نكتبو AGX حنا راه درنا اش درنا في الاول لا بروجيكسيون على OX. دونك مشات لنا AGY ومشات لنا AGZ متفقين. دونك عوضنا AGX عوضنا ب AGY. علاش؟ لان قلنا لو موفمون il se fait juste selon l'axe OX. donc puisque il se fait juste selon l'axe OX donc AG راه كتساوي AGX. دونك AGX غادي نعوضها ب AG و AG هي اش كنقلبو. دونك AG est égal à F sur M. جبتها لي لتحت داكوغ سامبلومون. عندك F جبت الى ديتها لي الجهه الاخرى تحت كوطي غادي تلقى هي F sur M. application numérique donc AG donc شحال كتساوي ليا F de Newton sur M 0,5 kg. donc juge divisé par 0,5 il y a 4. donc juge divisé par 0,5 il y a 4. oui il y a 4. donc il y a 4 بطبيعة الحال هنا نيوتن وهنا الكيلوغرام. donc AG donc la valeur ديالها خرجت لنا هي نيوتن بار كيلوغرام. مي هذاك قلنا لونيتي ديال اش كتساوي هي اش هي المتر بار سكوند صافقين. دونك علاش غادي نديرو متر بار سكوند حيت راه نيوتن بار كيلوغرام كيساوي هو المتر بار سكوند دوكا او كاري صافقين. بار سكوند او كاري ماشي بار سكوند داكوغ. دونك علاش؟ حيت نيوتن كيساوي اون فيزيك يعني جينيرالمون لا ديفينيسيون ديال نيوتن هي الكيلوغرام صافقين هو المتر بار سكوند او كاري. هذا هو نيوتن اون فيزيك كيساوي هو الكيلوغرام هو المتر بار سكوند او كاري. دونك اجي غادي نكتبو ليه هي دونك نيوتن كيساوي هو اش هو المتر بار سكوند. دونك اجي ايتيغال 4 متر بار سكوند au carré. Donc, question 2, je note le déduire la nature du mouvement du centre d'inertie du corps. Déduire la nature du mouvement du centre d'inertie. Donc, je vais la question. Donc, puisque AG l'accélération, AG est constante. Donc, puisque l'accélération constante, puisque l'accélération est constante, et la trajectoire est rectiligne, صافقين. دونك شنو الموفمون عندي هذا اش كيتسمى هذا لو موفمون. دونك لو موفمون est rectiligne uniformément varié كيتسمى uniformément varié. donc l'accélération est constante selon la trajectoire ديال G كديرها rectiligne متفقين. هذيك G عندها واحد la trajectoire rectiligne. donc le mouvement est rectiligne uniformément varié يعني لا فيتيس ديال لا كور كتزاد يعني بواحد الطريقه منتظمه بواحد الطريقه يونيفورم. دونك 4 متر بار سكوند او كاري اش كتعني هادي ان الفيتيس ديال لا كور كتزاد ب 4 متر بار سكوند شاك سكوند
صافين أن الفيتاس كتزاد ديال لو كور كل سكوند كتزاد بشحال ب 4 متر باغ سكوند. دونك إلا كانت مثلا في لانستون مثلا تي دو مثلا كتساوي 2 متر باغ سكوند، في لانستون مثلا كتساوي 4 متر باغ سكوند، في لانستون تي 1 في لانستون تي 2 غتولي كتساوي 8 متر باغ سكوند، في لانستون تي 3 غتولي كتساوي 12 متر باغ سكوند اكسيتيرا. Question 3. Qu'arrive-t-il lorsqu'on annule la force F? Donc, qu'arrive-t-il lorsqu'on annule la force F? Donc, غادي نرجعو la loi de Newton, la deuxième loi de Newton. شنو كانت عندي P plus R صافقين. دونك عندنا لي فورس اللي عندي هما هادو. دونك فاش حيدنا لا فورس F بقاتنا جوست لا فورس P و لا فورس R صافقين. دونك في هاد لو كا appliquer la deuxième loi de Newton. Donc en appliquant la deuxième loi de Newton, on appelle P plus R est égal à M fois A fois AG. D'accord. Donc P, on va dire la projection de la relation sur OX. On fait la projection de cette relation sur l'axe OX. Donc on obtient Px plus Rx est égal à M à Gx. Donc, il a la projection ديال P sur OX غتعطيك شحال؟ شنو غتعطيك؟ غتعطيك 0 صافين كيما لقينا. لا بروجيكسيون ديال R حتى هي بيربونديكولار غتعطيك 0 كتساوي M à Gx صافين. وقلنا أن الموفمون سو في جوست يعني سولون OX صافين. دونك ديك M à Gx كتساوي M à G. دونك puisque عندك donc M à G كتساوي 0 puisque M est différent de 0 donc AG est égal à 0 donc AG est égal à 0. donc في هاد لو كا إلا كانت AG est égal à 0 واش كاين هذا؟ يعني أن شنو هي AG صافين هي لا ديريفي ديال AG هي لا ديريفي ديال V ماشي بارابور à T دونك كتساوي 0. يعني اش كاين هذا؟ يعني أن VG اش كتساوي كونستانت. دونك شنو درنا لها؟ درنا لها لانتيغرال صافين درنا لها لا بريميتيف. دونك اج كتساوي ديريفي ديال في بارابور ا تي دونك انتيغرال 0. دونك الا كانت لا ديريفي ديال في كتساوي 0 دونك في جي راه كونستانت. دونك شنو الموفمون هذا؟ موفمون ريكتيلين يونيفورم. دونك موفمون rectiligne et uniforme. Donc je vais vous dire, lorsqu'on annule la force F, le mouvement devient mouvement rectiligne et uniforme. Quatrième question. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.